يعطيكم العافية. مشاوي على الفحم بهالطبيعة الحلوة مع الغنمات. شوفوا الغنمات هونيك، هودي غنماتنا الطبيعة. وهيدا منقلنا عم نشوي الدجاج، وبعد شوي حنشوي لحمة الخروف. شوفوا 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 الجمال، ليكم شوفوا اللون، شوفوا الجمال ما شاء الله. شوفوا شي ولا أشياء من هيك. شوفوا المنظر، شي بشهي، شي ولا أشهى من هيك. ما شاء الله ما شاء الله. هاي الشوية التانية، هلا بعد شوي بنشوي اللحمة. شوفوا الجمال، شوفوا المنظر. هاي البندورة والبصل، وهاي اللحمة الخروف مع لحم عجل مخلوطين، عم ينشووا أحلى شوية. ودجاجنا هون حطيناه حتى يضل سخن بالسنتة. شوفوا الجمال ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا كيف عم نشمعهم شوي شوي لكل لون حلو. هيدا دجاجنا، هاي لحمتنا، البصل، البندورة، حمص بطحينة، سلطة. آخر مشوارنا كوباية شاي على الفحم بالطبيعة مع البسين الشقرة، شي ولا أحسن من هيك.